لعدد عقدي أو كذلك الشكل الأسي لعدد عقدي. غادي ناخدو ليكون زاد عدد عقدي غير منعدم. إذا لدينا معيار زد هو R، وثيتا تقايس أو توافق أرجيومون دو زد لترديد اثنان بي. إذا هذه الكتابة زد تساوي R إكسبونونسيال إي تيتا تسمى الشكل الأسي أو الترميز الأسي لزد. إذا الترميز الأسي لزد هو كتابته على شكل R إكسبونونسيال إي تيتا، بحيث R هو معيار زد وتيتا هي عمدة للعدد العقدي زد. ملحوظة إذا إلا خدينا إكسبونونسيال إي تيتا إذا هي واحد في إكسبونونسيال إي تيتا. إذا المعيار يساوي واحد، وعندنا الأرجيومون ديال زد يوافق تيتا بترديد اثنان بي. إذا الآن تنعرفوا بأن إلا خدينا زد، إذا زد المعيار واحد العمدة تيتا، إذا غادي نكتبوه على شكل واحد عامل لي كوس تيتا زائد إي سينوس تيتا، اللي هي كوس تيتا زائد إي سينوس تيتا. وبالتالي إذا أشنا هي هاد إكسبونونسيال إي تيتا؟ راه هي كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا. إذا دائما ناخذ بأن إكسبونونسيال إي تيتا هي كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا. إذا الكتابة أو الشكل الأسي لزد هو كتابته على شكل R إكسبونونسيال إي تيتا، وبالتالي يجب تحديد تيتا والعدد R. غادي ناخذ مثال. إذا مثال غادي ناخذ مثلا الشكل الأسي لزد يساوي مثلا واحد زائد إي. إذا أولا يجب تحديد R. لدينا R هي معيار زد اللي هي جذر مربع واحد أس اثنان زائد واحد أس اثنان اللي هي جذر مربع اثنان، و تيتا تقايس بي على 4 بترديد اثنان بي. إذا زد هي R اللي هي جذر اثنان إكسبونونسيال إي بي على 4. إذا هنايا جذر مربع اثنان. إذا هذا هو الترميز الأسي للعدد العقدي زد. الآن غادي نشوفوا بعض الخاصيات على الأعداد أو على الكتابة الأسية. إذا خدينا زد يكتب على شكل R إكسبونونسيال إي تيتا وزد بريم، بحيث R أكبر من صفر، R بريم أكبر من صفر. إذا غادي نشوفوا أشنا هي الكتابة الأسية المرافق زد. إذا زد والمرافق ديالهم عندهم نفس المعيار، إذا R إكسبونونسيال وعندهم العمدة متقابلين إكسبونونسيال، إذا ناقص إكسبونونسيال تيتا. بالنسبة لناقص زد وناقص زد عندهم نفس المعيار، ولكن العمدة إذا كان زد عمدته تيتا فإن ناقص زد عمدته تيتا
تيتا زائد بي. بالنسبة لواحد على زد، إذا هي واحد على ار اكسبونونسيال. إذا واحد على زد وزد عندهم تيتا متقابلين، إذا ناقص تيتا. الآن زد في زد بريم، إذا الجداء ديال هاد العددين الشكل الأسي ديالو هو ار في ار بريم اكسبونونسيال اي تيتا زائد تيتا بريم، ثم الخارج زد على زد بريم. إذا هي ار اكسبونونسيال اي تيتا على ار بريم. إذا هي ار على ار بريم، وهنايا اكسبونونسيال اي تيتا ناقص تيتا بريم. إذا هادو بالنسبة للخاصيات ديال الأعداد العقدية، الكتابة الأسية ديالهم. إذا غادي تحفظوا هاد القواعد، وغادي ندوزو لتطبيق هاد القواعد في صيغتي معبر وأولى. غادي نعطيو الآن صيغة معبر وأولى. غادي نعطيو قبل ما ندخلو هنايا غادي نعطيو ملحوظة بعدا، أنه إذا كان زد يساوي ار اكسبونونسيال اي تيتا، إذا و ار موجب قطعا، إذا معيار زد هو ار، ومعيار وعمدة زد يوافق تيتا بترديد اثنان بي. إذا ضروري هاد ار خصو يكون موجب. إلا كان موجب وعندي هاد الكتابة، إذا هاد ار هو معيار زد، وتيتا هي عمدة للعدد العقدي زد. الآن غادي نشوفو صيغة أولى. إذا بالنسبة للصيغة ديال أولى، إذا غادي ناخدو ليكون تيتا من ار. إذا أشنو هي الصيغة ديال أولى؟ الصيغة ديال أولى تتعطينا كوسينوس تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا زائد اكسبونونسيال ناقص اي تيتا على 2، وتتعطينا أن السينوس ديال تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا ناقص اكسبونونسيال ناقص اي تيتا على 2 إذا هاد جوج صيغ تيتسموا صيغة أولى. إذا مثلا فاش غادي ينفعونا هاد صيغة أولى؟ غادي ناخدو مثال. مثال ليكن تيتا من ار. مثلا لنبين أن كوسينوس مربع تيتا يساوي كوسينوس 2 تيتا زائد 1 على 2. إذا بغينا نبينو أنه لكل تيتا من ار كوس مربع تيتا يساوي كوس 2 تيتا زائد 1 على 2. إذا باش نتمكن من إيجاد هاد الصيغة غادي نحاول أنني نستعمل هنايا الصيغة ديال أولى. إذا لدينا كوسينوس تيتا تساوي، إذا حسب صيغة أولى هي اكسبونونسيال اي تيتا زائد اكسبونونسيال ناقص اي تيتا على 2. إذا إلا رفعت الكوس مربع، إذا غادي نرفع هاد الطرف مربع، تعطيني اكسبونونسيال اي تيتا زائد اكسبونونسيال ناقص اي تيتا على 2 الكل أس 2. إذا غادي نرفع بعداك هنايا هاد العدد أس 2، نرفع بعداك هاد 2 أس 2 واحد على تولي 1 على 4 ونخرجها 1 على 4 عامل لإكسبونونسيال اي تيتا زائد اكسبونونسيال ناقص اي تيتا الكل أس 2. إذا الآن غادي نشر هاد المتطابقة العامة.
غادي تعطينا هنايا 1/4 تساوي 1/4 عامل. إذا هذه متطابقة عامة، هذه هي اللي غادي نوضعو مثلا أ، هذه هي ب. إذا غادي تعطينا أ زائد ب الكل سي 2. إذا هي أ مربع. إذا إكسبونونسيال إي تيتا الكل سي 2 زائد 2 أ ب. إذا 2 في إكسبونونسيال إي تيتا في إكسبونونسيال ناقص إي تيتا زائد إكسبونونسيال ناقص إي تيتا الكل سي 2. إذا غادي تعطينا 1/4. هنايا إكسبونونسيال إي تيتا الكل سي 2 تنجيب 2 لهنايا وغادي تولي إكسبونونسيال إي 2 إي تيتا. هنايا غادي تعطينا زائد 2 إكسبونونسيال في إكسبونونسيال. إذا يكفي نجمع هادو، غادي تعطينا هي إي عامل لي تيتا ناقص تيتا زائد إكسبونونسيال ناقص إي 2 تيتا. إذا هي 1/4 عامل لإكسبونونسيال إي 2 تيتا زائد إكسبونونسيال ناقص إي 2 تيتا زائد. إذا هنايا غادي تعطينا صفر. إكسبونونسيال صفر هي 1. إذا غادي تبقى لنا هنايا 2 وغادي تولي عندنا هنايا إكسبونونسيال إي 2 تيتا زائد إكسبونونسيال ناقص إي 2 تيتا على 4 زائد 1/4 في 2 هي 1/2. هنايا هاد 1/4 نقدرو نكتبو 1/2 في إي 2 تيتا 4 2 تيتا زائد إكسبونونسيال ناقص إي 2 تيتا على 2 زائد 1/2. إذا غادي تعطينا 1/2 في. إذا إكسبونونسيال إي تيتا، إلا كانت عندي إكسبونونسيال إي تيتا زائد إكسبونونسيال ناقص إي تيتا على 2 هي اش؟ هي كوس تيتا. إلا عندي هنايا 2 تيتا هنايا 2 تيتا بتكون هي كوسينوس 2 تيتا. إذا هذه بتعطينا كوسينوس 2 تيتا زائد 1/2. مع التعميل الآن ب1/2 غادي تعطينا 1/2 عامل لكوسينوس 2 تيتا زائد 1 اللي هي كوسينوس ديال 2 تيتا زائد 1/2. وحنا حصلنا على بينا العلاقة ديالنا باستعمال صيغتي أولى. أما بالنسبة لصيغة موافر، إذا صيغة موافر إلا خدينا لكل تيتا من أن ولكل أن من أن، إذا دائما إلا عندي كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا الكل أن، راه هي كوسينوس ديال أن تيتا زائد إي سينوس أن تيتا، بمعنى أن هاد أن تندخلها هنايا تتولي كوسينوس أن تيتا وتندخلها هنايا تتولي زائد إي سينوس أن تيتا. ملاحظة أن كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا قلنا اللي رمزنا ليه إكسبونونسيال إي تيتا. إذا إكسبونونسيال إي تيتا بالقوة أن هي اش؟ هي كوسينوس أو كوسينوس أن تيتا زائد سينوس أن تيتا اللي هي إكسبونونسيال إي أن تيتا. ها هي إلا كانت أن تنزلوها تنديروها هنايا، وحنا استعملناها هنايا بالنسبة للعدد 2. إذا هذه تتسمى صيغة موافر. غادي ناخذ مثال لصيغة موافر.
نقولوا مثلا مثال بين أن سينوس جوج تيتا تساوي جوج سينوس تيتا في كوسينوس تيتا، و كوس جوج تيتا يساوي كوسينوس مربع تيتا ناقص سينوس مربع تيتا. إذا هذه الخاصيات اللي شفتوا في السنة الأولى بكالوريا في الحساب المثلثي بينا بأن سينوس 2 تيتا تساوي 2 سينوس تيتا في كوسينوس تيتا، وعندنا كوسينوس 2 تيتا بينا أن كوسينوس مربع تيتا ناقص سينوس مربع تيتا. أما الآن غادي نشوفوا نبينوا هذه العلاقة ولكن باستعمال صيغة موافر. إذا غادي نذكر هنايا بصيغة موافر، هي أن كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا الكل بالقوة أن هي أش هي كوس أن تيتا زائد إي سينوس أن تيتا. وبالتالي حنايا إلا خدينا كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا الكل أس 2، إذا حسب صيغة موفر غادي تعطينا هي كوسينوس 2 تيتا زائد إي سينوس 2 تيتا. ولدينا إذا هذه غادي نعتبرها واحد، إذا ولدينا كوس تيتا زائد إي سينوس تيتا الكل أس 2، هذه متطابقة عامة غادي تعطينا هي كوسينوس مربع تيتا ناقص سينوس مربع تيتا زائد 2 إي سينوس تيتا أو زائد إي إذا زائد إي 2 سينوس تيتا في كوس تيتا. وبالتالي هذا العدد تساوي هذا وهذا العدد نفسه تساوي هذا، إذا هذه 2 من 1 و2 نستنتج أن إذا الجزء الحقيقي ديال هذا غادي يكون تساوي الجزء الحقيقي تاع هذا العدد العقدي، والجزء التخيلي غادي يكون تساوي لنا الجزء التخيلي. إذا الجزء الحقيقي هنايا اللي هو كوسينوس 2 تيتا غادي يكون تساوي لنا الجزء الحقيقي اللي هو كوسينوس مربع تيتا ناقص سينوس مربع تيتا، والجزء التخيلي هنايا اللي هو سينوس 2 تيتا تساوي 2 سينوس تيتا في كوس تيتا. إذا تنتمنى أن هاد الصيغتين تكون مفهومين بالنسبة لكم هما الترميز الأسي. اللي عنده شي أسئلة ولا باقي ما واضحاش ليه شي حاجة ممكن يصيفط ليا في الخاص ولا في التعليقات الأسئلة اللي خاصينو، وغادي نحاول ما أمكن أنني نجاوبكم إما عن طريق فيديو أو أنني نشرها عندكم في الجروب في الواتساب إن شاء الله. غادي نكتفي بهذا القدر والسلام عليكم.